ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة